فيه ناس بتحب اللحمة وانا احييهم على فكرة، لحمة حلو، ولكن الفراخ البيضة مسكنات. اوعى تفكر انك بتاكل لحم، بتوهمك انك بتاكل لحم. زي واحد بيحب اللحمة شوية يعني، فقال بيتين من الشعر هقولهم لك بس صلى على النبي. قال: سلوا فمي غداة سلا وتابا، لعل له على الفراخ عتابا. أحب اللحم مقليا بزيت، ومن أصناف اللحوم أحب الكبابا.